Donc, les filles, on se retrouve le lendemain parce que c'est شوية ضوء طرح parce qu'elle est très très lumineuse هاد la chambre. En plus, ساعدني بالبزاف في الخدمة parce que genre تبين لي les vraies couleurs تاع المكياج et tout même genre il y a pas mieux que d'autres عربي. Donc même هاد les ampoules هادوما lumineuses LED ديتهم في la couleur LED daylight كيما يعيطوا لها daylight. واش معناتها سي 4000K كيما الضوء تاع ربي. دونك فوالا ماشي بيضاء وماشي صوره هكا باش يبينوا لي les vraies couleurs. Même le ring light et tout نريقليه في ال 4000K باش يبين لي لو ريزولتا كيما في لا رياليتي. فهمتوني؟ مانيش ما نحبش ندير اون لوميير تري genre très cool كيما يقولوا très blanche و genre الضوء البيضاء تشوف بزاف لي كولور قد ما تزيدي قد ما يبانوش لي كولور. والضوء الصفراء كيف genre تبين لي كولور بزاف قاصحين. فوالا دونك هاوليك لا فيو دونسومبل. كيما شفتوا لا بريسيدونت فيديو درت لكم روم تور تاع هاد لا شامبر. دوك نوريكم genre لي شونجمون واش درت لي بتيت شونجمون في هاد لا شامبر. مي ان غرو لو غران شونجمون في هاد لو مور درت اون بتيت كوافيز هكذايا. قلت لكم درت اون كوافيز هوليووديان. حبيت ندير ان ستيل ديفيرون على ما نشوفوا فيهم لي كوافيز هوليووديان هذوك البيوضه النوار ايتو. حبيت ندير ان ستيل différent, un style هكذايا sobre. بعدا le bois, l'osier et tout, ils sont très très à la mode. Le bois brut هكذايا, le blanc et tout. C'est tendance, c'est le style bohème كيما يقولوا. Voilà, donc j'espère que حتعجبكم هاد لا فيديو. donc كيما شفتوا كيفاش خدمت هاد لو بوا اي تو كيفاش صبغتو باسكو يجي بلون. هو يدور ماشي بلون, يجي بزاف كيلا على هكذا. دونك حبيت نديرو لا ميم كولور كيما لو باركي. سقسيتوني بزاف على الباركي اي تو. هذا البروميير شوا البنات على بها هكا شباب ويبرق اي تو. ميم كي تمسحيتو يقعد هكا يبرق. وبزاف شباب ما يفتش الغبار, ما يفتش الوسخ, ما يبينش لي تراس تاع لي بيي اي تو. دونك vraiment il est cher صح. c'est un bon investissement. بزاف شباب ديزولي على لا فوا اي تو راني نهضر مني فيه ديزولي. دونك فوالا en premier نهضر لكم على لو تابي البنات. قلت لكم لا بريسيدونت فيديو وقلت لكم بلي وين شريتها ايتو. فوالا روحوا شوفوها. و en premier نبداو بلا شيز. لا شيز البنات ديتها بان بري فريمون ريزونابل باسكو كاع يتبيعوا فيها مليون و 100 مليون و200. انا ديتها ب 7000 دينار برك باسكو شريتها عند واحد المغازان في موحوس في باب الزوار برج الكيفان. يبيع فيها ان بري دو غرو 7000 دينار البنات. اون بليس فريمون براتيك, تطلع تهبط نقلها كيما نحب الدور ايتو. الحمد لله. اون بليس الي فريمون كونفورتابل دونك تساعدني. فوالا ودرت هنايا ان بتي جونغ اون بتيت كورباي هكذايا سله. درت فيها لو بلاد بلوزيه تانيت البنات جونغ زادت النص في لو كوان هذا باسكو جونغ درت اون كوهيرونس بين لي ماتيير بين لي كولور اي تو. اون بروميير كيما قلت لكم هادو اللي خدمتهم. كنت حابه ندير ان سول ايتاجير معاك قلت علاش ما نديرهمش دو نلصقهم ما بين بعضهم وندير دي باني هكذايا اون اوزي كيما راكم تشوفوا فيهم دي باني دو رانجمون. راني دايره فيهم با مال دو تروك هكذايا. بعدا هادوما لي كابل اي تو تما يترينو بارتو. دونك السليل هادوما يساعدوني بالبزاف. فوالا درت لي دو درتهم بالقماش. الوسطاني برك نحيت القماش هكا باش يدير ان سي كونتراكتي كيما يقولوا جوغ ستيل هكذايا شباب. دونك فوالا كيما قلت لكم خدمت هكذا ان ايتاجير دو 1 متر على 35 سنتيمتر. حبيت هاد لا لارجور لا بروفوندور كيما يقولوا ما بزاف عريضه ما بزاف ضيقه. فوالا وعريضه بزاف حبيتها حفصه تكون ليجير, حفصه تكون تعمر العين وبليس صغيره شويه. دونك كيما كنت شفتوا لا بريزونت فيديو كنت دايره اون بتيت طابل هنايا فريمون لا غالير كيما نفيلمي لي فيديو لي بانسو يطيحوا ايتو ما تكفينيش كيما راكم على بالكم كي ماكيات جوغ تخرجي كاع الدنيا والدين تخرجي كاع لي زافير ديالك وجوغ تشبطق كاع الحاله. دونك ودرت دي زيتاجير هكذايا درت دو منا وواحد منا وبالك بلوتار نزيد دي كادر هنايا ميورال. فوالا بلو كادر ديالهم هكذايا برونز. ديجا شفت ميم كاين دي كادر لو كونتور ديالهم اون بوا بزاف شابين تانيت. مازال برك ما طحت في دي جوغ هذوك لي
كيما نقولوا لي زافيش حبيتهم جوغ حبسه اوريجينال حبسه شابه دونك مازال ما طحت فيهم ومازال حبسه ثاني حبيت ندير زجاجه فوق هاديه ترونسبارونت بيان سور باش او موان كي طيح لي فوندو تاع ولا ما يوسخليش لو بوا دونك فوالا كيما كشفتوا كيفاش صبغتو ايتو لي تري فاسيل ان شيفون برك صافا لافير حبيتو هكذا في الكلاق على حسب لو باركي كيما قلت لكم دونك فوالا بيرسيتون في المور ايتو فريمون ما كنتش نستنى ان ريزولتا شباب كيما هذا ولو ميغوار البنات حطيت لكم اون بار دانفو الميغوار لاباج تاع الميغوار وين ديتو البنات شريتو بلا لي زامبول هادوما لومينوز شريت غير لو ميغوار باسكو لي ميغوار هذوك هوليووديان ils sont très chers البنات اون بليس جوغ لو ميم ريزولتا ما كنتش حابه كاري حبيت عبسه في لغون هكا جوغ نخرجوا على العاده شويه نخرجوا على واش كاين باسكو جينيرالمون تصيبوهم غير في الكاري دونك انا حبيت في لغون كومونديتها درت لو تور كيما تحبوا بيضه تحبوا نوار تحبوا الارجون في الدوري تو انا ديتها في هذا الدوري رايح برونز والم بزاف مع لو بوا وديت هاد لي زامبول لومينوز البنات انا حطيت لكم في انستغرام لو كونت ديالو سور ماركت بليس فيسبوك غير هو يبيعهم نورمالمون وي صبتو غير هو اللي يبيعهم باسكو في لي سيت شينوا ايتو كنت حابه كومونديت ايتو مي قالوا لي بزاف طول لا كوموند دونك جي انولي لا كوموند ديالي فوالا شريتهم بلا ليفريزون ايتو حسبهم لي 4200 فوالا البنات شريت 6 امبول ما كنتش حابه مع الاول 10 معقول 10 بزاف تجيني شارجي وانا كوم حاط هنا لي بانسو ما كنتش حابه نكملهم حتى لتحت دونك حبستهم في هاد لي دو كوتي دونك 6 جاوني بارفيت في هاد بون لا ديمونسيون تاع لو ميروار قلت لكم 70 سنتيمتر فوالا جاب بيان في هاد لو كوان هاد لو كوان فيه 1 متر et demi دو لارجور فوالا كيما قلت لكم هذه فيها 1 متر وهادو من لي زيتاجير 30 ولا 27 نسيت شحال لي ميزور انا اللي درت لي ميزور ايتو فوالا دونك هاي ليك بزاف عجبني وثاني زدت هاد لي بو اللي كانوا عندي درت فيهم لي بانسو فرونشمون كيفاش خرجوا مع هاد لو ستيل تاع البوايدو مي فريمون جوغ دا منظر شباب فريمون كي تاسوسيو هكا دي لي ماتيير اون بروميير نبداو بهاد ليطاجير البنات درت فيه اون بيت بلانت هكايا كاكتوس هذه البنات وخشيتها 40,000 برك صبغت برك لو بو اون بلون ونسقيها كل دي فوا حتى ننساها بصح لها فريمون صدقوا لي بيان بزاف شابه تانيت ودرت هاد لا باليت باش على حساب لو مور درت هاد لا بتيت باليت تاع ريفوليسيون درت هاد لي دو بو هدايا لو بو فيه لي بانسو جدد اللي مازال ما اونطاميتهم فوالا بزاف شباب هاد لو كيت ميم لي بوال تاعهم ملاح دونك هذا نورمالمون 160,000 شريتو عند افريك بازار فوالا وكان بروموسيون نورمالمون دونك كيما قلت لكم هاد لابواط راني دايره فيها لي كريون اليف كريون دي زيو اي تو لي جور سيرار وين نستعملهم لي كولور لي سيرار وين نستعملهم وهاد لو بتي بو هدايا اون اوزي ثاني اون بوا راني دايره فيه الديماكيون اللي نحبو بزاف فينوس ولو كيت دو بانسو هدايا ثانيت اون بوشيت فيها لي بانسو كيما كتشوفوا دونك فوالا ومن تحت راني دايره الميغوار هذا اون روز غولد اللي شريتو عند لينا بيوتي كوسميتيك ماشي كاع غالي ماشي كاع غالي نورمالمون شريتو 45,000 وراني حاطه هاد لو بتي فونتيلو الميني فونتيلو بزاف شباب شريتو عند اندكس 15 و 65,000 وراني دايره هاد لو بتي سيبور تاع البيجو بلاندر هادي اي ناشفه كي تشمخ تزيد دوبل الفوليوم ديالها دونك هادي نورمالمون شريتها ب 25,000 بليبونج ديالها فريمون عندي بيوتي كوسميتيك نشري الماكياج تاعي بريسك كامل شريته عنده باسكو فريمون دي بري ريزونابل اون بليس تصيبوا كلش وعفسه اللي توصوها عليه يجيبها لكم دونك شوفوا البوا شحال شباب اي مون بتي chouchou mon nouveau mug j'adore les mugs نشرب فيه قهوه انا je suis pas trop café noir نحب كافي ولي نحب كابوتشينو هاد العفايس دونك لاتي تو دونك فوالا trop beau مستاش دونك فوالا وهذه لا غورد هذه اللي ندير فيها الماء وهذايا تاع قهوه الله دونك فوالا j'ai mis des lingettes ou un notebook comme ça il est trop mignon en bleu اللي هكذايا فيه دي فوي بازيك هذا نحب دي بلوك نوت راني دايره هاد لي باليت تاع ايفر بيوتي لا دوب تاع لي هودا بيوتي بزاف بيغمونتي البنات حندير لكم دي ريفيو اون ريفيو راني دايره حندير لكم دي لوك بهم لي كولور تاعهم بزاف شابين دونك تاع الصيف نيون فوالا راني دايره هاد لا بتيت بوتاي هكذايا تاع لي دوسمون دوك شريتهم 20,000 وحده دونك راني دايره لا غورد ديالي هديه بلي فيه هكذايا خيشه شابه عطات ايفي شباب مع هاد لو سوتاك هدايا دونك وني دايره هادوما لي باليت تاع ايفر بيوتي تاع
بزاف بيغمونتي. هادو 50000 وهادو تانيت دونك بزاف بيغمونتي. وتاني راني حاطه كيما قلت لكم هاد لو بتي رونجمون. هنا راني حاطه لي روج على لي بوم على اي تو، راني حاطه كامل كاع لي مارك اي تو. دونك فوالا لي نيود لي روج لي روزي اي تو. دونك فوالا هادوما لي طون اللي نحبهم. ومن هنايا راني حاطه دو بو دايره فيهم لي بانسو فوالا نستعملهم بزاف. وهنايا راني دايره هاد لا بتيت لونتيرن ان تي بو هكذايا بالبلوزيه لهنا. ودايره فيه هاد لا بتيت بوجي هادي اللي تشعل. دونك كيما راك تشوفوا هادي اللي تشعل تسمى. واني دايره كلكو بيرل هكذايا لداخل فوالا بعدا في الظلمه كيفاش تبان فوالا. وهذا شريتو في الجرف نورمالمون شريتو نسيت لا 65 لا 85 حتى هكا. وهدايا هاد لو بتي رونجمون مع الفوقاني تاعو عندي شحال مشيت عندي لا بيوتي كوزميتيك شريتو واقيل كان كيخرج كان سوبر شير دوكا راهم نقصونهم شريتو واقيل 380 ولا 350 نسيت ان تروك كوم سا. دونك فوالا. وهنا لي باني راني دايره فيهم لي كابل كيما تشوفوا راني دايره با مال دو تروك. من هاد الجهه دوك نروحوا لهاد لي دو ايطاجير دايره لي بانسو وكوبسيل مقص تو. هنا دايره هادو بوكيت فلور اللي شفتو في الجرف بزاف شباب. هدايا شريتو نورمالمون 50000 ولا تروك كوم سا. هدايا شريتو واقيلا 45 ولا 47000. وهاد البتي بو تانيت راني دايره فيه لي كريون اللي نستعملهم بزاف فوالا. كريون لي ليف كريون بور لي لافغ و لي زيو فوالا. هاد لي بو شريتهم واقيلا 18000 واحد فوالا. ومعاك من التحت نروحو للدوزيام ايطاجير راني دايره فيه لي ليبستيك هكذايا لي شابين اللي نستعملهم اي تو. دونك رافد لي با مال دو ليبستيك. ومن اللور راني دايره هاد لي دو باليت تاع ايسونس لا برونز اي لا روز هايلين بور تو لي جور اي تو بزاف شابين. كيما قلت لكم راني درت لكم ديجا ان لوك بها اي تو. وراني دايره هاد لا بتيت باليت تاع غليتر فيها دو غليتر فيها روز جولد و دوري و برونز بلوتو. و ندير دي ليبستيك راني دايره كريم غراتون هكذا بور لي مان اي تو. وراني دايره هاد لا بتيت اسمو هاد القريعه الصغيره. ومن اللور راني دايره هادوما تاع كايلي كوزميتيك اللي نحبهم بالبزاف صح غاليين شويه بصح بزاف هايلين. هادوما اللي كنا كاندي كاي اللي نموت عليه. وهدايا سي لو اسمو كورت كاي وهذا اسمو 22 فوالا. راني دايره هاد لو بتي بو تاع الكاكتوس اللي قلت لكم ثاني شفتو بالتفجافه رجعتو اون بلون هكا الشباب فوالا. ومعكم من تحت راني دايره كيما قلت لكم حنا راني دايره لي باليت ايتو اللي ما يدخلوش في تيروار واللي نحبها جو نحط هكاكم ديكوراسيون. راني دايرتهم في هاد لو بورت موشوار كنت شريتو ديجا كاين اون بلون كاين اون نوار. دونك درتو رونجمون دو باليت اللي تري براتيك. راه فدلي شحال من باليت واحد جوج ثلاثة أربعة 5 باليت اون بليس كاع كبار. شوفوا زوج كبار زوج ثاني فرونشمون هايل. دونك بون ايدي. وني دايره هاد لي بونبونيير اللي داير فيهم واحد لي كوطون واحد لي كوطون تيج. راني درت لهم في بهاد لي روبون هدايا بلون. وندير اون بتيت باليت هادي تاع روبي غوز اللي نحبها بزاف فيها لي بودر فيها لي بلوش لي برونزور لي زايلايتر الي كومبليت اون بليس هايله. ابري درت لكم لو تور. ومن تحت راني دايره هاد لو بتي رونجمون هدايا اللي كنت شريته ديجا عند واحد الحانوت اسمه ديني بريسك بارفي واقيل اللي جاي في ميسوني طلعتها ميسوني يبيع الماعن. كان جايب هاد لي رونجمون تاع تيروار 4000 دينار نورمالمون 4000 دينار نورمالمون 4000 دينار ولا 3800 عفسه هكا. انا درت له هنايا ان ستيكر هاد لي بابي اديزيف هادوما جونغ ايفي ماربري درتو من الفوق برك. دونك ومعك دوك نوريكم كيفاش جي رونجي الماكياج لداخل. دونك كيما قلت لكم هذا فيه 4 تيروار تقدروا تشرو بلوس وفيهم دي كروشي هكذايا تلصقوا هذه قدام هذه. دونك فوالا اون بروميير نبداو بلو تيروار الاولاني. لو تيروار الاولاني شوفوا غامقين وكبار وهايلين بالبزاف يرفدوا با مال دو تروك. دونك تقدروا تحطوا في صال دو بان تحطوا هنايا كوم ترونجيو فيه لي ماكياج لي سو فيتمون واش حبيتو اون بليس جوغ يخبيكم كلش وثاني كبار وغامقين. فوالا راني دايره 6 سليلات صغار وقيشيت 5000 لوحده ماشي غاليين هادو السليلات. دونك هنايا جي مي تو سكي جونغ بور لو تان لي فون دو تان كاع لي مارك اي تو لي بيبي كريم اي تو. ومنا لي فيكساتور لي فون دو تان اوسي لي فيكساتور لي باز دو بور لو تان. هادي انا دايرت هادي الكبيره تاع 5 دولار فوالا. ميم هنا لي فون دو تان بزاف غامقين شوفوا كيفاش. دونك فوالا لي فون دو تان اي تو. ومنا في لي كوتي راني دايره هاد لي ايبونج هذيك تاع اون سيليكون. هاد لي بودر هاد لي
لي زيبونج هادوما لي زوبات هادوما لي ثاني لي زيبونج هادوما ومنها هاد لو كيت تاع لي زيبونج دونك هادوما اللي مازال ما اونطاميتهم وهذا سي ان باكيت د لانجات دونك فوالا هنايا البروميي تيغوار واش راني دايره رونجيتهم هكا سي براتيك اون بليس عرفت اللي نسحقها بيان رونجي نسحقها نجبدها دونك البروميي تيغوار واش راني دايره فيه اون بليس يتغلفوا سوبر فاسيلمون يتحلوا سوبر فاسيلمون لو دوزيام تيغوار راني دايره كوم هاد السلل هادي اوفال وهادي كاري الاوفال راني دايره فيها تو سكي انتي سيرن اي تو هاد لي زونتي سيرن كامل اللي عندي دونك فوالا ومنها لي بار دو فوسيل لي جوغ استعملتهم يدو لي اونطاميتهم دونك فوالا ارديل كاع لي مارك اللي نحبهم اون بليس ماشي غاليين هادوما ارديل شي غاليين بصح هادوما بزاف شابين هايلين هادوما هاد لا مارك دون بيوتي دونك راني مستفتهم هكذا هادوما ليا تاع لي ماريين حيدتهم وحدهم هكا باش ما نخلطش ما بين تاوعي وتاع لي ماريي هاد لاكول اللي نحبها بزاف اوبو لا بزاف تلصق بيا اون بليس البنات سي لا دوب تاع ديو بزاف هايله وماشي غاليه 35000 برك تلصق سوبر بيان دونك فوالا هم لي فوسيل ديالي ومنها راني دايره تو سكي غيسيل ماسكارا كيف الماسكارا les eyeliners et tout les cols colle à glitter voilà راني دايره كامل هنايا وهنايا راني دايره هاد لو برودوي اللي مازال ما سيدو تاع روبي روسا لي سورسيل هدايا لا بوماد تاع الايلاينر اللي نحبو بيه بزاف تاع مايبلين اون بوماد هكذايا اون بو اون جيل كيما يقولوا دونك فوالا هنا راني دايره لي بوماد ا سورسيل ديالي اللي نستعملهم سوفون هنا تاع ان ستايل اي تو لو جيل ا سورسيل تاعهم بزاف هايله هذا ترونسبارون لو ان ستايل تاع الفيس فوالا فالو هنايا واش راني دايره دونك فوالا لو تروازيام تيغوار راني دايره فيه تو سكي باليت لي باليت اي تو هنايا لي هايلايتر لي بلوش لي برونزور لي بودر اي تو دونك فوالا لي باليت تاع كونتورينغ اي تو دونك تو سكي باليت لي بودر لي برونزور لي بودر كومباكت اي تو اون بليس شوفوا شحال غامق اي تو بزاف هايل دونك بيان رونجي هكا نصيب روحي ومن بعد ديك لو ديرني تيغوار راني دايره لي لانجات هادوما تو سكي غليتر اي تو سكوتش اي تو هنايا لي بيوتي بلندر لي اونطاميتهم اي تو لي زوبات هنايا كيت تاع لي فو زونكل جو سي با شنو يدير هنا مي راني دايره باسكو ان تيغوار سبيسيال بور لي زونكل دونك هادوما هادو بزاف شابين بس فيهم لا برينج اي تو هادوما شغل تاع عراسي تمشي كل يوم هنا راني دايره هاد لي ستيكرز تاع لوريال هادوما او فون راني دايره تو سكي ميغوار لي بودر بلوتو لي كريم هيدراتونت اي تو هنا هادوما تاع لي كايلي هادوما اللي نحبهم بزاف جوغ ندي اون بلوس لي كايلي بزاف شابين لي روج على فتحهم و فون راني دايره لا غروند باليت تاع نوسيبي اللي بزاف هايله تعجبني اون بليس بزاف شابه كاش نوريها لكم كبر تتحل وتنحوا لي كومبارتيمون تاع لي كولور اللي تحبوهم فيها ان غران مينوار اللي تنحى وتدخلوا فيه هذاك لي كومبارتيمون تاع لي فار بوبير اللي عجبوكم ودخلوها في الميروار غير ما تدو لا باليت كومبليت دونك فوالا هذا واش راني دايره في لو رونجمون هدايا الي فريمون براتيك ويرفد لكم العجب دونك فوالا واش راني كيفاش راني مستفى المكياج ديالي دونك فوالا هاوليك لو بوين بزاف عجبني بزاف شباب دونك كيما قلت لكم خليت هاد لي ريدو داو شابين مع لا شامبر ومنها درت هاد لاغموار اللي كانت منا رجعتها منا كنت ايزيتي نحطها لاغموار نحطها منا معك خممت قلت لونطري سي بار لا جوغ تشوفوا منا تما جي بريفيري نديرها منا ونديرها في لو كوان هكذا باش ما ديش بزاف في ليسباس دونك فوالا تكون مقابله هنا راني دايره هاد لي 3 كادر هادما لي زيتاجير مورال ندير كلكو ديكوراسيون دونك فوالا بديت حاجه كبيره فوالا ندير هاد الكيرلاند لومينوز ومعك من تحت كاني دايره هاد لو بو تاع هاد لا بلانط اللي نحبها بزاف مالغري نشفت لي مي مازالها شابه جوغ جادور هاد لي اون بليس لا كولور تاعها والمت مع الباركيتو دونك كانت خضره مالوغوزمون ماتت لي ما قدرتش نحيه حتى وقال بالك نشري واحد صغير عليه دونك ساعدني بزاف كان قاعد نبوكينيت وندير المونتاج ايتو كوم هاد لو موب انا خليته تاع البوا بالبلون خرج شباب مع لو ستيل تاع لا شامبر دونك درت كلكو ديكوراسيون هكذا ما تبدلتش درت من تحت برك هاد لا بواط اللي بواط دو رونجمون اللي خدمت منها سي لونطري درت هاد ما كنت حابه باسكو لا شامبر شويه لا شامبر شويه صغيره دونك ما حبيتش ندير بابي تو ضمها درت هاد لو ريدو فوالا درتو على حساب ليكستيريور باسكو نوار اي بلون دونك فوالا ودرت هاد الحيط درت له يخي بالبابي بان دونك فوالا هاي ليك لا فيو دونسامبل كيفاش دايره لا شامبر لو كوان اللي عجبني بزاف فوالا اون بليس ما سقعمنيش بزاف وحاجه اوريجينال حاجه ديفيرونت فوالا الفيل هذاك تاع لي
ما يبانش بزاف. لو في تاع لي لامب جوست تحتو كاين اون بريز، منا كاين اون بريز، مور لارموار كاين اون بريز اي تو. ما سي فريمون براتيك و جوغ بلا ما تعمروا روحكم بلي رالونجيتو مع راكم تعرفوا مع لي رينغ لايت ايتو، تسمى لازم بزاف لي بريز بس. فوالا جيسبر عجبتكم هاد لا فيديو، جيسبر كو فتكم كالكو هكا زيدي دو ديكوراسيون، كالكو زيدي هكذايا دو رونجمون. جيسبر عجبكم هاد لو كوان لي فريمون ما سقامليش بزاف و تانيت عفسه شابه و اوريجينال. دونك فوالا نقول لكم تهلاو في روحكم، نلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وكل ما راني نشوف عفسه هكا انتريسونت راني نوريها لكم هكا باش تستفادوا وتاني تدو دي زيدي. دونك فوالا نقول لكم نحبكم بزاف، تهلاو في روحكم وديزولي بزاف على هاد لا فوا اللي راني شويه مغلوقه. دونك فوالا نقول لكم نحبكم بزاف، بيزو وتهلاو في روحكم وباي باي، تشاو لا فيديو بروجين ان شاء الله.